أعزائي الطلاب، نرحب بكم في هذا الفيديو التوضيحي حول اختبار الساحة الذكية سمارت يارد، والذي تم تصميمه عبر إدراج عدة مقاطع فيديو لتوضيح وشرح الإجراءات التي ينبغي اتباعها خلال اختبار الساحة الذكية سمارت يارد. الإيمان هو أول خطوات الوصول، والإرادة هي طريقك لتحقيق الطموح. الإيمان بأن خيالك بلا حدود، وأن الكون كله بين يديك. الإيمان في مواجهة التحديات واجتياز العوائق، وبالمثابرة تحقق الوصول. الإيمان هو أنك فرد في المجتمع، ولدورك تأثير. إيمانك باختلافك، لأننا جميعاً مختلفون. العالم يتغير بسرعة، والتوازن بين الحياة والعمل يبدو مستحيلاً، ولكن ليس اليوم. تودوست، تطبيق إدارة المهام الأول في العالم، حيث تتعايش مهام العمل والحياة معاً أخيراً. لا تقسو على نفسك، الوصول إلى وزن صحي أصبح أسهل. أوبتيفاست، تواصل مع خبراء التغذية. هذا الصيف قم بشيء مميز، احجز إقامتك الصيفية الأسطورية في سيزرز بالاس دبي، ملاذ الجزيرة الأروع. احجز على caesars.com/دبي. إقامتك الصيفية الأسطورية تبدأ هنا.